واحدة من أغرب المناطق في السعودية، شعيبة، فيها أكثر من 4-5 بواخر كلها مدمرة زي كذا. الله يستر عليكم من جد، طريق جني يعني. شوف النزلة كيف ظلام. روح ننزل. طبعا كل اللي اخذناه معانا الزعانف والماسك سنوركل، انه اكيد حنسبح يعني. لا يغركم المنظر باين قريب بس هو الصراحه بعيد، لكن الباخره مره كبيره فيبان قريب. فمعانا هذه الاغراض بس. معانا جلوفز، اذا اخر مره جيت هنا مو نفس الباخره، كنت كل ما امسك حاجه اصبعي ينجرح، جبت معايا جلوفز المره دي. صح؟ والله يا جماعة الخير مرة متحمس صراحة. من زمان نفسي ارجع اعيد التجربة هذه مرة ثانية، لكن ما يجي معزز الصراحة. بس اليوم كابتن علاء صراحة مرة عزز لي، شكرا كابتن علاء. انتبه بس لا تسقع الكاميرا. العدسة مو شيء. خوي كذاب. استنى الا باين ما هي سهلة صراحة. يا تسلم على الشهداء. واو بالله كيف الطلعة؟ والله متعبة، تبان سهلة والله مرة متعبة الصراحة يا جماعة الخير. إيه. واو. طب يلا نكمل؟ يلا بسم الله. معنا كشافات. انا مشواري معك كشاف. سكاكين. طبعا انا كالعادة لازم انسى اي حاجة في اي طلعة. المرة دي نزيد كشافي. يلا معليش. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. التوازن ترى صعب والله هنا. التوازن مرة صعب يا جماعة الخير. السفينة مايلة، شوفوا كيف. سفينة مرة مايلة. طلاسم الوضع. هذا مدخل السفينة. بسم الله الرحمن الرحيم. واو. واو اخوي ماني قادر امشي. اسمع لك. كافتيريا. طبعا يا جماعة الخير احنا واقفين على ارض مايلة، التوازن مرة صعب، المشي مرة صعب. ماشيين على الحافة. والله ماني قادر امشي. ايوه ريحة حمام. شت. والله حاسس اني دايخ. والله حاسس اني حطيح مرة، ترى التوازن مرة صعب. واو. والليل شوفوا كيف يا جماعة الخير. هذا كله كان اكيد ركاب. الصراحة الباخرة مرة مرتبة وتعتبر جلسات وطاولات، مراية. شوف كيف صعب تمشي. كذا مرة صعب نمشي. شت. ايه صعب الصراحة. شوف كيف يا جماعة الخير وضع صعب، المشي مرة صعب، لازم نمسك في الحاجات هذه عشان نمشي. شت. كيف حنكمل صيامنا يا عمي؟ والله فكرة مرة غلط يا جماعة الخير. شوف. واو. لا يا شيخ يطلع مع الشباك ذا. ها ايوه يلا. زبل.
تو من هنا خلاص. والله مشي مرة صعب حقيقي. واو واو واو. لسه ما طلعنا اخر شيء. ها يا خوي يلا نطلع. يلا نبغى نشوف السر اليوم. هو جن هو ايش؟ مش الفيلم ليه 40 باخره هنا مفجره؟ ايش في؟ يلا هنطلع الدور الثاني من الباخره الحين. شوف ايش ممكن نلقى. يلا المشي زي كذا لازم تمسك في شيء ولا حتطيح. شت واو في البحر. هنطلع نمشي يمين. ها طيب اوكي. خبز مرة انتبه هنا من ايوه مرة خطر والله الصراحة. جماعة الخير لا أحد يجي يجرب التجربة دي أبدا. وأنا ما أدري إيش خلاني أسويها في رمضان الصراحة. يلا بسم الله. طبعا يقال، أنا ما قد غصت هنا الصراحة، بس يقال إنه المنطقة معروفة بالقروش، مليانة قروش. ليش؟ لأنه يقولوا هنا كان في مينا زمان، فأغلب المواني يرموا اللحم الميت من البضاعات اللي تيجي من البواخر، فبيكون في أكل خربان أو لحم او تكون حيوانات ميته في على الباخره وزي كذا فيرموها، فيجوا القروش ما يقصروا. ايوه يا عمي شوف لايف جاكيت. فكرة لما غرقت السفينه الشباب هنا كانوا في حاله هلع. شوفوا كيف. طبعا اغلب البواخر اللي هنا كانت من الثمانينات. ما ادري الصراحه المينا اللي كانت هنا ايش كان وضعها ومتى وايش كان ما اعرف اي تفاصيل عن المينا اللي كانت هنا الصراحه، بس انه في سفينه هنا اسمها سفينه الفهد، انا رحتها قبل تقريبا سنتين. غرقانه يعني هنا غرقانه من 84 85، فاكيد يعني نفس السنين كانت كل البواخر، لانه كان ممر بواخر يعني. هلا شوف السرور كانوا يناموا هنا شكلهم بالليل. اتوقع ترى انتبه لانه الارض كلها حديد ايوه شوف البوت، هذا البوت له يمكن 100 سنة يا واد. شوف حق تايتانيك. لقينا درج. We made it! والله we made it! Woo! نزلنا من فوق نبغى نروح الناحية الثانية من السفينة نستكشف ايش فيه ايش ما فيه. طبعا لا احكي لكم الريحة، اسوأ ريحة شميتها في حياتي. حمام ما ادري في جثث، في ناس ماتوا هنا ولا ايش. الحمام ساكنين في الغرف، مو ساكنين بس في الباخرة، لا ماخذين غرف. هذه غرفة حقت واحدة كانت ساكنة هنا خرجت. تعالوا وقفيني شوف واو. هذا هو السبب اللي طاحت فيه السفينة. ايه لقينا السبب اللي بسبب السفينة صارت حطام. هذه كلها شعبة مرجانية يا جماعة الخير، شوفوا قديش كبرها. بكل بساطة الشعبة المرجانية شيء مرة كبير في البحر يكون وقوي يعني. فالواضح انه خبطت السفينة في الشعبة، طرف الشعبة، واندمرت. لانه اصلا نشوفوا هنا في واحدة ثانية هناك، وهنا في زي البوت صغير. واو شوف كيف يا الله. وصوت الموج يا جماعة الخير، صوت الموج شيء خيالي صراحة. ما بشي خلاص بقى اتفرج المنظر هذا. واو والله يا جماعة الخير ما نفسي ارجع الصراحة. المنظر ده انا الصراحة المنظر ده فاز. بسم الله.
طيب يا جماعه الخير، كل ما نقول خلاص نرجع نلقى نزله زياده، ما ادري لين فين حينزلنا. الله يستر لي، يكون من جد طريق جني يا عمي. شوف النزله كيف ظلام ظلام. هذا معاه كشاف، هذا النور بالكشاف. ظلام. حتسبقني علاء عشان كشاف. يلا ولا هذا كشاف. اروح انا. روح اسرع روح في الحياه، روح بخاف. يلا سوا ها. منظر يخوف يا جماعه الخير. شوفوا واحد. شوفوا كيف بدون نور. اتوقع هناك البحر والليل. هذه الخرشه يا جماعه الخير. رمضان بسم الله طيبه. بديك نصيحه، دائما المكان زي كذا خالي، يعني خالي من جد، ما اندعس وما في احد، من زمان ما حد جاء، بس حاول تذكر الله. هذا الخشب يشهد لك، يمكن ما حد قال الله اكبر لا اله الا الله. سبحان اوه الخشب كيف هنا. ايوه شوفوا كيف، شوفوا كيف. واو ما ادري كيف حنرجع الصراحه. هذا اكثر جانب سوداوي. ترى يا جماعه الخير الساعه 9 الصباح، شوف كيف ظلام. واو اكثر جانب سوداوي. اي والله انه اكبر من جد، مكان غامض من اول جد. الوضع فرح. واحد، هذا اول باب، ثاني باب، ثالث باب، ثالث. شوفوا بدا يجي النور. شوف المويه لين فين يا خوي. واو شوفوا كيف يا جماعه الخير المويه. واو. هذه اللوحه مكتوب عليها شيب نمبر 153 سنه 1960. شكلها مصنوع 1960 في مدينه اسمها هورتن نرويج، اللي هي النرويج. 1960 يعني تتكلم عن 62 سنة. 1960 يعني 62 سنة عمر هذه الباخرة، مرمية في بحر الشعيبة في السعودية. عمرها 62 سنة، بس من متى هنا غرقانة؟ يقال انه من اكثر من 30 سنة بس. شوفوا كيف، يعني من جد صدق اللي قال اغرب المناطق في السعودية، اغرب المناطق من جد، يعني من جد غموض. شوفوا كيف احنا الحين جوة باخرة في نص البحر وبالغموض هذا. شوف كيف. طلعنا من المكان الغريب، ان شاء الله ما نلقى نزل اكثر من كذا خلاص. نعطيكم لفة بحرية على المنطقة، نستكشف البحر، نشوف البحر سوا، نشوف المنطقة كيف. سنوركل نعطيها. هلا بالبحر. يلا يا اخوي، سنوركل وقت السنوركل. الواد احتاج. اولا واخيرا لا تجربوا هذه التجربه ابدا، اللي بنسويه مره خطر وما انصح اي احد يسويه. انا قاعد انصح ما حد يسوي الشيء ذا. والله المكان يفوز يا جماعة الخير. شوفوا هذه الباخرة. يعطيكم الف عافيه. شكرا صراحه كانت تجربه مره حلوه، من احلى التجارب اللي سويتها في حياتي مع الكابتن علاء.